اهلا اهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين مهنيين؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم حتى هو نهار ديال الصيام، كنا صايمين، الله يقبل لينا وليكم. وغدوزوا معايا نهاري كيفاش غيدوز والفطور اش غندير فيه. درت هاد البسبوسه، الصراحة جات غزاله. ان شاء الله في الفيديو الجاي غنشاركها معكم، اولا نشاركها معكم في انستغرام. صافي هنايا الخبيز ها هو كيتعجن. درت الصراحة غير الخبز ديال الفران، بقى لينا هكا ان شاء الله الفطور الا شاط نديرو في ال congélateur. وهنايا البسبوسه هي لا خرجتها من الفران، صراحة جات زوينة، درت فيها شوية ديال الكوك وحتى الريحة ديالها كتشهي، جات محمرة ومفشفشه. شوفوا الرطوبيه، يا سلام. ما عرفتش واش تسمعوني مع الصداع ديال الماكينة، ما عرفت مالها ولات كتقول هكا، والله ما عرفت ولا فيها هكا الصوت، ما عرفت واش خصها الزيت ولا شنو خصها. صافي درت البسبوسه ووجدتها، سبقتها هي الاولى، وفي نفس الوقت درت الخبز كيتعجن. غندير الخبز هكا ديال الفران ماشي البطبوط، حيت الفيديو اللي قبل من هذا كنت درت البطبوط، قلت اللهم ندير خبيزات ديال الفران، درتهم بالذره ودرتهم صغيورين. صافي عجنتهم العشينه شوية، درتها مرخوفه وغادي نقرصهم ونديرهم هكا نيشان في الطاوه ماشي في الزيف، هكا كيجيني ساهل. وعاد كنغطي عليهم بالزيف وغادي ندوز نطيبهم ان شاء الله. واخا الفران عذبني، حيت هذا الفيديو اللي كنصور لكم عاوتاني راه ماشي من الدار عندي، في الدار ديال والديا، راه اكيد الناس اللي متبعيني غيعرفوا هذا الشيء. ايوا من بعد ما خمر، هانتوما راه تشوفوا راه طلعات فيه الخميره، كنثقبوها هكا بشي موس ولا فرشيطه باش ندوز نطيبو. وراه كاينه الروينه في الكوزينة كي شفتوا معايا. هذا الفران حمقني حمقني حمقني، كنطفي الفوق ونشعل لتحت، نشعل لتحت ونطفي الفوق، فيه بزاف ديال les flèches ما فهمتش ليه. انا في الدار عندي داك الفران ايتيمات العادي الصغيور، ولكن كي كيقولوا صغيور ومطور، صراحة والله الا كيطيب زوين. هذا هو فران كبير ولكن عذبني. عرفتوا شحال من مرة لعبت انا وهاد الطاوات حتى تعصبت وتفقست بقوة ما كنت دايرة هاد الخبز بالشهوة، طلع ليا في الراس كاع، يا ربي تسمح ليا. كنهبطوا لتحت نعاود نطلعوا للفوق، وما بغاش الله يحفظ يتقاد ليا باش يشعل ليا الفوق ولتحت. كيف عارفين ان الخبز كيبغي العافية مجهده وتشعلي عليه من الفوق ولتحت، والله الا عصبني ومرضني. كنلعب انا وهاد الطاوات ما عرفتش ليه الصراحة. شوفوا كيولاو ليا الخبيزات، ها شوفوا بحال طايبين بالشمس. عرفتوا هاد الخبز دار ليا بحال ما عمرني عجنت في حياتي، بحال ديك اللي يلاه كتعلم، سبحان الله العظيم. والله الا درتهم صغيورين، درتهم غير بالذره وشوية د الفينو وشوية د ال force. ساعة اش غنقول لكم، عصبوني وفقسوني، جاو بحال ما عرفت شربهم الفران ولا ما نعرف. دابا غير غنحاول نديرهم في زويف وندير ليهم شي بلاستيكه هكا غير باش ما يجيونيش يابسين. ها هو من التحت راه طايب ومن الفوق شد انعكسنا. هادشي اللي كاين. البسبوسه هي طابت، عرفتوا راه قلت لكم جات شهوة منها. درت هنايا جوج كيسان ديال الحليب في الكاسرونه، غادي ندير جوج معالق ديال السكر، ودايره في الكاسرونه اللي هي ال sirop حتى هو كيطيب فيه الماء والسكر. تقدروا ديروا حتى الليمون، ما فيا اللي يعصر الصراحة شي ليمون، درت غير الماء بالزربه. غندير عصير ديال الحامض، من نديرها بالنكهه ديال الحامض، درت واحد الحامضه معصوره، وغادي ندير نشا، ندير واحد 4 المعالق ديال النشا ولا مايزينا. انا صافي ندير جوج معالق هكا عامرين كبار، وغادي نخلطو ونديرهم في البوطه. ها هي الكريمة عقدات دغيا دغيا، ندير لها طريف ديال الزبدة صافي ونحركها كتجي بنينه. جلسي الكاسرونه مع يد وحده. صافي هي البسبوسه غنسقيها بال sirop باش تجي رطبه وتجي فازكه متجيش ناشفة. غادي نخوي دابا الكريمة، ها هي وجدات، نديرها فوق منها. صراحة نخليها نيت غير في هذا ال moule. كاين لاش نحيدها. نعاون بهاد المعلقة. نتوما شاده بواحد اليد وكنصور بواحد اليد، جاني صعيب. درت هنا الحسوه غير ديال السميده غليظة، ودرت هنا الروز مع الجلبانه باش ندير la salade مع كخيز مفلوق والمايونيز. صافي هنايا درت في ال mixeur باش نطحن المايونيز. هنا في ال mixeur غير بيضة وحده، ودرت المطارد معلقه ومعلقة د الخل والملحه. صافي وغنطحن في خطره وحده، ودرت شوية د الزيت. الرز مع الجلبانه درتو هنا، غندير فيه هاد خيزو اللي سلقت، وغادي ندير هاد الباربه كاينه عندي ها هي، نديرها حتى هي باش غتبقى. صافي والمايونيز ها هو راه حتى هو قديتو طلعتو. المشيشه تبقى فيك. لا تطيحي يا مسكينه. عطيتيها؟ ولا تحت ليه؟ وهنايا بغيت غير نوريكم البسبوسه كيفاش جات. عرفتوا راه جات مشربه، وحتى ديك الكريمة زدتها واحد اللذة اللي زوينة بزاف حيت نكهتها بالحامض. صافي غادي ندوز باش نكمل معكم الفيديو. بالنسبة لهاد التتمة بالضبط هاد اللقطة، هذا راه النهار الثاني. ما صراحة ما كملتش معكم هذاك الفيديو لانه عييت، راكم عارفين مع الصيام، فجمعت لكم مع هذا ديال لا غد ليه. جيت هنايا لقيت النمل، الصراحة بان ليا النمل، وعرفتوا النمل الا خليته راه كينتشر. صافي دوزت عليه هكا زويف ومسحته، وغنرجع كل حاجة بلاصتها. وبغيت نوريكم غير هاد المنطات، ما فهمتش يا خوتي اصلا الدار هادي زعما ديال والديه قبل ما يمشيو جات السيدة اللي دارت هكا ال ménage، الله يعطيها الخير، الله يخلي ليها صحتها، كلها الدار كلها كانت شي اسبوع وهي كتجي يوميا، واكيد كنتعاونوا معاها. هاد الصالون اللي كتشوفوا كله خرج، الحيوط ديالو تحكوا تمسح، تبدلوا طلامط، ماشي هادو اللي كانوا داروا هاد الصفرين هادو، هاد les fauteuils اللي كتشوفوا تمسحوا الحيوط من وراهم، تسيق هاد الزرابي اللي مفرشين مصبنين، كلشي زعما كلشي نقي، كلشي هو هذاك. وتا المنطات كلهم ديال الدار تصبنوا، صغار كبار جداد قدام كلشي تصبن. ولكن كنتفاجئ بهاد جوج منطات اللي شفتوني وريتكم، ما عرفتش علاش لقيت فيهم حاشاكم pipi ديال المشاش، ما عرفتش الريحة فيهم، وغير هما بجوج هادوك الشي كامل اللي تصبن ما فيهش، ولكن هادو ما عرفتش علاش حيدتهم، واخا يلاه تصبنوا حيدتهم باش يتعاودوا، لان راكم عارفين الريحة كيفاش كتكون مجهده ما يمكنش. واخا هما راه نقيين، ولكن راه ما عرفتش، واخا ما تنشروش في الحيوط، تنشروا فوق السلوكه. هانتوما كنوريكم الزرابي اللي ما غاديش تستعملوا كيفاش تجمعوا. الماريو اللي حداهم راه عامر بالمنطات مطويين معطرين مقادين. هاد البيت حتى هو خرجاتو كامل، les placards ديالو راه تمسحوا، الخاميه تبدلات، الحيوط تحكوا. هاد les fauteuils ما كانوش كاع هنايا، كانوا في البالكون وجبناهم لهنايا. هاد الطابيات مصبنين، زعما كلشي هو هذاك، كلشي نقي. ولكن دوك المنطات ما عرفتش هما الوحيدين اللي وقع فيهم داك المشكل، صدموني الصراحة، وليت كنشم فيهم كاملين. déjà حستفناهم ودرناهم في بلايصهم، ولكن جاني الوسواس وجاني الشك، قلت ناري لي يكونوا شي وحدين تا هما فيهم ديك الريحة ونصدقوا مخبينهم وجامعينهم. ساعة لا، ما عرفتش علاش غير دوك الجوج بالضبط. هنايا راه كنوريكم زعما بان راه كلشي هو هذاك، الدنيا كلها نقية. صافي غيبانوا لكم الكتب les cartables ديال ولادي، اكيد راه هاد الايامات كندوزوهم هنايا، فضروري من الكتوبه، راه ما كايناش العطلة. غير l'avantage ان المدرسة قريبه. وريتكم هادو حتى هما مجموعين في هاد ال sachet، هادو كنحتاجوهم غير للسطح، كان في العيد ولا ملي كنبغيو نطلعوا للسطح نجلسوا فيه ولا نشربوا فيه اتاي. صافي هنايا في هاد المخدة بانت ليا هاد الطبعة، ورشيت عليها هاد ال produit اللي غنوريكم، ودوزت عليها غير torchon. عرفتو راه صراحة هاد ال produit زوين بزاف، هذا جايبينو البنات من على برا، درتو لكم هكا تشوفوه باش الا بغيتو تاخذوه. صافي وهنايا المفاجاة جابها ليا، يعني صدمني الصراحة، هرس عاوتاني نضادر. عرفتو هاد الكادر هاد الزرق هذا، هذه الرابعة في المرات اللي غادي يتهرس، ما عرفتش علاش، ما فهمتش فين كاين المشكل، ما عرفتش واش كيكون كيتمشى وكينقز. غير الحمد لله بعدا ما جاتوش في عينيه، لان اخر مرة بدلنا الجاجات بنفس هذا الكادر الزرق نيت، كان toucha ليه الحاجب ديالو وخيط دار الغراز في الحاجب ديالو، حيت كان كينقز الصراحة وتضرب وهو كان داير نضاضر، ايوا وجاتو في الحاجب. mais الحمد لله على لطف الله، هاد المرة قلت ماشي مشكل، واخا تعصبت حيت كنشوف هذه الرابعة في المرات وقلت يمني ما وقع والو راه ماشي مشكل، واخا هو كان مخلوع الصراحة. صافي راه دوزنا l'aspirateur على الدار، رجعنا كل حاجة لبلاصتها. بغيت نوريكم حتى هاد الطويبلات الصغار رجعنا ليهم الزجاجات ديالهم، هما وهادوك هاد الزواقات ديالهم كانوا محيدينهم على ودي الدراري الصغار. فهذا مكان سالينا روينا كلشي هو هذاك. لحقات العشية مشيت للسلام، بغيت نقضي واحد الغرض وفي نفس الوقت ندوز لصاقه ناخذ فيها شي حويجات هكا خاصيني، زعما سجلتهم في l'agenda وقيتهم، ولكن مع الاسف مشيت في واحد الوقيته اللي معطلة شوية. هنا راه كانت صبات الشتا، فهادشي اللي كاين. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش من تشجيعاتكم تعليقاتكم، وتبارطاجيو اكيد الفيديو مع اهلكم وصحابكم. كنقول لكم السلام عليكم.